Très bien. Donc on a série exercice 1, le tableau suivant nous donne nombre d'enfants dans chaque famille. Dans كل عائلة شحال ديال الأطفال فيها. هنايا première le nombre d'enfants يعني شحال ديال التلامذ، هي شحال ديال الأبناء، 1 2 3 4 5 6 etc. هنا la deuxième ligne nombre de familles يعني شحال ديال الأسر بالنسبة لعدد الأسر اللي عندهم واحد الولد هو 5. دونك هذا دائما قلنا هذا هو لو كاركتير، هذاك السطر الاول هو اللي تيكون لو كاركتير ديال لا فاريابل، السطر الثاني هو اللي تيكون لي فيكتيف، ديما السطر الثاني هو اللي فيكتيف صافي. دونك هنايا عدد الاسر اللي عندها واحد الطفل هو 5، عدد الاسر اللي عندها 2 اطفال هو 6، عدد الاسر اللي عندها 3 هم 12، عدد الاسر اللي عندهم 4 هم 10، عدد الاسر اللي عندهم 5 الاطفال هما 3 الاسر، 4 الاسر عندهم 6 ديال لي زونفون. Alors, on a la première question, complète le tableau ci-dessus. Donc, on va نحاولوا نعمروا هذا الجدول. Donc, باش نعمروا هذا الجدول، أول حاجة هي تنشوفوا هذا l'effectif total. Donc, راه هذا هو كيتسمى l'effectif. D'accord؟ هذا هو كيتسمى l'effectif. Nombre de familles ممكن نديرو هنا entre parenthèses l'effectif. Alors, باش نحسبوا l'effectif total, on va ajouter 5, on va additionner 5 et 6, 2, 10, 3 et 4. Alors la somme égale, ça fait combien? L'effectif total égale chez واحد Égal à 40. 40, très bien. Donc, Égal à ici, 40. on va faire donc ici 40. Très bien. Donc on a du blanc مغير. Par exemple, en bleu. Donc l'effectif cumulé. L'effectif cumulé. Sur l'effectif cumulé. قلنا هذا الوقت نديرو On a فيه 5 plus 11. هنايا 5. 5. l'effectif cumulé هنايا 5. هنايا 6 plus 5 12. c'est 11. 11. 11. هنايا 20. 23. 23. Donc on a 11 plus 12 égale 23. Et c'est 23 plus 10 c'est 33. 33. 33. Et c'est 36. Enfin 40. C'est 40. Très bien. Donc هذا نحاول نديرو هنايا شي لون آخر. Très bien. D'accord. Donc la fréquence. La fréquence 5 sur 40. 5 sur 40. اللي يبغى يجاوب يضغط على داك الميكرو ويجاوب ويسد الميكرو صافي. هذاك الشط بلا ما تبقاو تكتبوا فيه، D'accord. بلا ما تجاوبوا في الشط، اضغط على الميكرو وجاوب صافي. اللهم الا ما عندكش هذاك الميكرو. داكور. الوغ هنا لا فريكونس، واحد الملاحظه هنا بعدا بالنسبه واحد الملاحظه هنايا ديال الاورتوغراف. هنايا ليفيكتيف كيمولي تندير واحد لاكسون اكسون صحيح باسكو ليفيكتيف سي ان اوبجيكتيف. الوغ هنا لا فريكونس تنزيدو هنايا اكسون la fréquence cumulée تنزيدو هنايا la fréquence لا تنزيدو هنايا c'est un féminin. D'accord. Donc هنايا la fréquence donc ici 5 sur 40. بغيت ديرها مزيانه، بغيت تقسمها اللي يعجبك صحيح. 11 sur 40. دابا 10 sur 40. 40. Ici 12 sur 40. sur 12 sur 40. 40. 10 sur 40. 10. C'est 40. C'est 40 ici 3. 3 sur 40. C'est 40. Très bien. هنايا 4. 4 C'est 40. هنايا في القسمة جمعناهم كاملين هادو جمعناهم لا فريكونس 40 sur 40. 40 sur 40 سي 1. معناتها تلقاو فيه واحد، ديما خصنا نلقاو فيه واحد، إلا ما لقيناش واحد راه كاين شي خطأ تما. داكور. وي. إلا خصنا هنا نلقاو 1. هنا لا فريكونس كيمولي 5 sur 40. هذا 5 sur 40. كيمولي على 5 sur 40. 40. هنايا 11 11 sur 40. 11 sur 40.
هنايا 23 sur 40. بغيت ديروهم هكا ديروهم، بغيتي تحسبهم راه 33 sur مزيان 40. بحال 33 sur 40. sur 40. هنايا 36 sur 40. 36 sur 40. Et 40 هنا تنديرو sur 40 sur 40 1 égale 1. لا جبت égale à لا 1. جبت 46. طيب هنا تدير هنا 1، هنا ما كاينش هنا égale 1. صحيح هنا في لي فيكتيف كيما هادو ما كاينش، دونك هنا تنديرو 40 sur 40 ou bien 1 لا جبت بحال d'accord. Très bien. Oui. Alors on va calculer la deuxième question. Donc on a voir le tableau. Le tableau. Voir le tableau, on est en rouge. Alors la moyenne, donc M égale. Si est-ce qu'on peut répondre? Répondu. Moyenne égale à 1 fois 5. Répondre. Égal à 5. M est égal à 5 plus 12. Donc on insérer l'équation d'abord. On dirait 5 plus 12 plus 36. donc 5. Attends. 5 plus 5. 12. 5 plus 12. Plus Donc 12. 5 fois 1. 5 fois 1. 2 égale à 5. 2 fois 6 égale à 12. 12. 6, 12. Plus 36. Plus 3 fois 2, plus c'est 40. 36. Plus Donc 40. 12, 40, très bien. Plus 15. Plus 15. Plus 3, c'est 15. 15. Et enfin plus 24. Plus 24. Sur 24. le taux sur 40. sur 40. Sur 40. Très bien. Sur 40. Donc égal. Égal à 3. Égal à 3. Attends. C'est égal à 3. Égal 3, À 3. 3,3. دونك هنا لا الصم ديال هادو شحال؟ إلا جمعناهم لا الصم شحال؟ دونك 40. لا الصم إلا جمعنا هادو كامل 132. 132 sur 40 égale C'est égal à 3,3. égale 3,3 تقريبا. صحيح تقريبا égale 3 pardon égale ici. C'est égal. Très bien. Donc تنديرو هكا في نفس السطر وبين ترجعو للسطر هنايا ام ايغال سي يجب راه سي كوريكت داكور. Très bien. Donc هنايا خاصي لا ريبريزونطاسيون جرافيك دو سيت سيغي ستاتيستيك. بالنسبه الى تعطيك السؤال بحال هكا يعني ما محددش ليك اش من غراف غادي دير. هنايا الا عندنا لي ميزور لي فالور القيم، عندنا لي فالور القيم هنايا اللي عندنا القيم. انس مرحبا. دونك اللي عندنا القيم تنديرو هذاك المخطط بالعصا او بيان دياغرام اون باطو داكور تسمى دياغرام اون باطو. تنديرو هنا القيم دياغرام اون باطو، يا اما تنديرو الاعمده ولا الاشرطه ولا العصي بالعربي تسمى العصي. très bien. alors هنا غادي اون فا تخصصي واحد لا غوبير. دونك هنا انا صيفت هنايا عرفتوا تيبان لكم ولا لا؟ هاد الغوبير كيبان لكم؟ تيبان لكم هاد الغوبير؟ Oui, تيبان لكم très bien. دونك هنايا في هاد الفوق ديما في هاد لي زابسيس هذا كيتسمى لاكس دي زابسيس. ايه وهذا كيتسمى لاكس دي زوردوني. دونك هذا اللي فيه الفوق توجور تنديرو فيه لي زيفيكتيف. ايه تنديرو هنا ليفيكتيف وهنايا تنديرو Le variable. لي فاريابل وبين الكاركتير. Le caractère. Pardon, ندخل للستوديو. دونك هنايا نختار هنا الفاريابل. ديما كدير هذا. ايه لان كاين شي وحدين يقلبوهم
Ah. D'accord. Oui. Très bien. دونك هنايا غادي نشوفوا الجدول. شوف الجدول عندنا فيه 1 1 5. دونك 1 5. اللي كمل يطفي الميكرو. حمزة. غير هضر طفي الميكرو وعاود شعل. دونك سي très bien هنايا. دونك هنايا 1 5. دونك غادي نجيب واحد لو بوين. فوالا. ندير هاد لو بوين هنايا. غادي نغير ليها هنايا. ندير ليها 1 5. فوالا 1 5. ou bien 1 0. pardon 1 0 هنايا. le point 1 هنايا 1 0. d'accord. deuxième point. point C غتكون في 1 5. هذا غير هذا البروغرام هذا كيسهل باش نرسمو. ابخي تنرسمو هاد السيغمون ابي. d'accord. donc هاد السيغمون ابي. après ترسمو deuxième segment 2 6 2 6. donc نمشيو هنايا 2. voilà le segment 2 2 6. voilà. بالنسبة لهادو راه ساهل داكشي اللي درناو هنايا. troisième point segment c'est 3 12 3. donc هنايا voilà 3 هنايا. donc غادي نسير واحد لو بوين. غادي نسير واحد لو بوين هنايا. donc le point E. le point E. pardon. je répète le point E. donc le point 1 لأن ملي كتديرها فوق لاكس متيخليكش تبدلها. دونك هنايا لو بوين E. توجور هاد لوردوني ديال لاكس دي زابسيس هو 0. دونك هنايا نديرو 3 0. d'accord. ونرسمو هاد لو سيغمون. دونك 3 12. صحيح صا شوية لكن سي با غراف. 3 le quatrième segment sont 4 10 4 10. سايبان لكم ياك؟ Ok. 4 Oui. 4 10. voilà 10 4 10. donc 5 pardon 5 3 5. voilà 1 2 3 5 2 3. donc voilà 5 3. et enfin 6 4 6 C'est ça. 6 4. صحيح. دونك هادو بلا ما دير كاع هاد ا بي سي دي، انت كترسم غير هادو فقط. الا عندك هذاك بالنسبه للدفتر باين فيه هادوك يعني المربعات الصغار. الا ما عندكش راه في الغالب تيكون هنا الشغل بي مليمتري. الا عرفت شنو هو الورق المليمتري، هو داك الورق اللي تيكون فيه التربيعات لا تستعملهم بزاف في الفيزياء ولا في الاجتماعيات. داكوغ. هنايا ما ننساو غنديرو هنا ليفيكتيف نكتبو ابخي، وهنا غنديرو لا فاريابل وبيان لو كاركتير، وهنا غندير العنوان ديال هذا دياغرام. غنديرو هنا دياغرام اون باطون ديال لا سيري ستاتيستيك. صحيح تمثيل مبياني ولا لا ريبريزونطاسيون غرافيك
de cette série statistique ou bien de la série statistique ou bien des effectifs. Très bien, donc غادي نحاول نشوف هذا واش ناخذوه comme image. Donc هنايا exporter l'image. Donc voilà, هو هاد الإيماج نهزها ونحطها تما. هذا واحد لوجيسيال، واحد البروغرام كاين في الانترنت اللي بغا يستعملو، راه سميتو جيوجيبرا. هذا كيستخدمو به الأساتذة. غتكتب هنايا جيوجيبرا .org وتانستالي في البيسي عندك. جو كخوا يقدر كاين حتى واحد شي نسخة ديال التليفون، ولكن راه ماشي عملي. دونك هنايا جيوجيبرا .org صافي دير اونطخي. هنا راه فيه الانواع، كاين هاد كلاسيك، كاين جيومتري، كاين بزاف ديال الانواع. نوري نشوف واش كاين هنا. غادي نوريكم ابخي. دونك غادي نمشيو نهزو هاد الصورة هادي. دونك فوالا ليماج كنترول كوبي. دونك غادي نكوبيها كوبي. غادي نمشي هنايا. دونك هنا غادي نجي دوا إفاسي هاد في هاد او، وغادي نجي نكوبيها هنايا. خاص هنايا ندير واحد السباس هنايا، وغادي نكولي هذا هنايا. هاد ليماج فوالا شتي هادي، غادي نصغرها شوية. انت راه تقدر تلعب بهداك الشيء، يعني ديرها صغيرة ولا كبيرة ولا في هذاك من بعد. هذا غير باش تسهل الموضوع. ما بغيتيش نتا كترسم هذاك بالنسبة للدفتر كتصيب هذاك الشيء. وغندير هنا العنوان لا ريبريزونطاسيون غرافيك. غنحيد هاد التراسي، ندير هنايا لا ريبريزونطاسيون غرافيك دو لا سيري ستاتستيك باردون de la série statistique. وغندير هنايا effectif. هنا effectif. effectif ou bien nombre de familles اللي بغيتي. ممكن ندير هاد nombre de familles. بغيتي دير effectif دير nombre. ندير entre parenthèses nombre de familles. D'accord. بحال هنايا تجي تكتب pardon. ندير انسيغي باش ما نخلو خلينا داكشي. نكتب هنا donner effectif ou bien nombre d'enfants. هذا شوية ماشي بان لكم bien là. Les caractères, mais la variable entre parenthèses nombre d'enfants. D'accord. فاهم. هنا ممكن تلعب بيه. هنا درنا هنا 2 4 6 8 10 الى غير ذلك. هنا بغيتي دير 1 2 3 4 5 6. وي داكوغ مزيان واضح. مزيان هذا. وي سي كلير. وي très bien. دونك غادي نمشيو ليكزيرسيس 2. deuxième exercice. Donc exercice 2. Dans une classe de 32 élèves, on regroupe les élèves selon leur couleur des yeux. On a les résultats suivants. Donc هنايا مشينا واحد القسم فيه 32 تلميذ، حاولنا نرتبهم على حسب الكلاسيون حسب لون الشعر. دونك لي شوفو نوار هذوك اللي عندهم الشعر
يعني الأسود كاينة 15. هادو عندهم الشعر الشوفو بلوند صافي يعني الشعر الأشقر كاينين 7. الشوفو غوج يعني اللي عندهم أحمر ماشي كاع أحمر غير ديك الزهر 10. دونك هنايا إلا جمعنا ليفيكتيف توتال غادي نلقاو 32. كاين جبنا 32 بارفوا راه تيكون عاطيها ليك. دونك هنايا 32 راه عطانا 32 زيليف. دونك خصك تلقى هنا 32. إلا حسبتي لأن غير هنا كاينين 3 يعني باينين في الحساب ساهلين. بارفوا راه تيكون كثار هنا كتحسب وتقدر نتايا مثلا تلقى شي عدد شي مجموع ماشي هو هذاك. يعني خص داكشي اللي كاين هنايا 32 خص يكون حتى هنايا. دونك 32 نديرها نغوط باغ. دونك là نجي نكالكولي لا فريكونس. دونك لا فريكونس هو سي 15 15 sur 32. sur 32. Très bien. Ici 7 sur 7 32. sur 32. Très bien. Ici 10 10 sur 32. sur 32. D'accord. C'est إلا égal. جمعنا هادو كاملين Oui. إلا جمعنا ما نلقاو 1. 10 C'est sur égal. 32 c'est 1. ديما هنايا خصنا نلقاو 1. D'accord. ديما هنايا خصنا نلقاو 1. Très bien. بلاتي نصغر هذا شوية. لو بورسونتاج راه شفناه في البداية. شفنا هذا البورسونتاج شنو هو. سي كوا لو بورسونتاج. On le multiplie بالنسبة par للمئوية 100. غنضربو هذا في 100. داكوغ. Oui, دونك on fait حسبنا على 1500 ماشي 150. راه شي واحد نديرو 150 1500. دونك هادي داكوغ. دونك هنايا 15 on va multiplier هذا par 100. voilà par 100. دونك انا multiplié par 100. درتي هكا مزيان. درتي هنايا 15 sur 32 راه مزيان فيها تري بيان صافي. Oui. هي 1500 على 32. pardon. ماشي انا 700 sur 32. donc 700 sur 700 نديرو ديريكتومون 700 sur 32 هنايا 100 sur 32. نديرها بالميكرو طفيه. دونك هنا 100 sur 32 صحيح. دونك هنا لا الصوم شحال غادي نلقاو فيه. إلا جمعنا هادو كاملين غادي نلقاو فيهم 3200. لا 3200 على 32 هي 100 100%. هذا البورسونتاج خصنا ندير هذا البورسونتاج باش ندير البورسونتاج. هذا البورسونتاج باردون ندير انتر بارونتيز ندير هكا صحيح. سي بون. دونك هنايا البورسونتاج باردون هنايا دونك بورسونتاج ها هو تنديرو في المية. دونك هنا ممكن نحسبوهم 15% على 32 شحال تيساوي ايتترا. دابا لا ميزور دونغل هذا راه عطيتو لكم هنايا. شنو هو لا ميزور دونغل. هو كنشوفو هذا البورسونتاج ونضربوه في 3.6 ولكن سيون فين جبنا لك 3.6 فين جبنا لك 3.6 فين جبنا 3.6 3.6 فين جبناها هاك. دونك 3.6 اش كنديرو شحال عندنا ليفيكتيف توتال 32. 32 فوالا 32. دونك 32 ou bien 32 attends ماشي لي الميكرو هاول هاوي
ماشي ليفيكتيف توتال. دونك لا ميزور دونك غادي نشوفو فين جبنا هاد البورسونتاج ضريب 3.6. داكوغ. دونك غادي نشوفو 32 شنو يعني 32. دونك 32 كتمثل لينا 100%. صحيح 32 كتمثل لنا 100%. الوغ شحال عندنا هنايا 15. دونك 15 نو ماشي 32 باردون 100% يعني النسبة المئوية. هذا البورسنتاج 100% كتمثل لينا 360 درجة، لأن في الدائرة فيها 360 درجة. صحيح. الو غادي نشوفو هنايا منين نحسبو هادي شحال تتساوي هادي. شي واحد يحسبها شحال انتيغال كومبيان. شحال كتساوي هادي كنز 40 هكا ماشي 40 48 48 فاصلة 75 جو كخوا. ياك شكون اللي حسبها هكا؟ هي ديالك 48.75. وهادي قال شكون اللي حسبها؟ شي واحد يحسبها شحال هادي؟ 40 شحال؟ 40 46 ولا 42؟ 40 هادي فاصلة 75. لا 40 فاصلة فاصلة 87 فاصلة 87. 87 فاصلة 87. لا 7 87. 87. وهاد الأخرى 21 فاصلة الثانية شحال؟ أنت يا شحال؟ 87 تاهي. وهاد الأخرى virgule 25. D'accord. Oui. يلا طفوا الميكرو. شوفوا لي الميكرو. الوغ هنا إلا جمعنا 46.87 زائد 21.87 زائد 31.25 شحال غادي نشوفو واش غادي نلقاو 100 ولا لا. يلا سير 46.87 بلس 21.87 بلس 31.25. دونك شحال غادي نلقاو فيها؟ غادي نلقاو فيها خاص 99.99. دونك خاصنا واحد. داكوغ. دونك غادي نمشيو نزيدو لشي بلاصه. هذيك 001 غادي نزيدو في واحد في هادو، يا اما نديرو هنا 26 يا اما نديرو هنا 88 يا اما نديرو هنا 88 لا جبد. دونك غادي نمشيو لهذا. هنا ماشي مشكل، اللي زدتي ماشي مشكل. هنا باردون 8 21 80
88 صافي. دونك هذاك تتحسب خصك تلقى هنا 100%. إلا قسمنا 700 على 32 شحال نلقاو؟ نلقاو 21.875. دونك باش نحيدو هذوك لي 5 تنزيدو لهذا واحد غتولي 88 فاصلة. صافي لأن في الأولى شنو قلنا هنا 87 هكا متلقاتش. دونك باش تحيد هاد لو 5 خصك تزيد لهذا واحد لأن هاد 5 يعني سوبيغور إيكال 5. دونك باش تحيد هاد 5 خصك تزيد هذا واحد. دونك كتولي هنايا 88 صافي. نتا وقت ما تصايبهم اش كدير؟ وقت ما تصايب هادو تحسبهم كتفيريفي كتجمع على الصوم وكتشوف واش 100% ولا ماشي 100. دونك إلا عطاك 100 راه تصيبهم، ما عطاكش كتشوف بعض المرات راه تيكون زايد. مثلا هنا لقينا 99.99 باغفوا تنلقاو. دونك هنا خصنا 0.01. دونك غادي نشوفو نزيدو لشي واحد. باغفوا راه كنلقاو 100.01 أو بيان 0.2. دونك كنمشيو نقص واحد 0.01 فشي بلاصة. داكوغ. دونك هنايا 100 تيمثل 360. اشنو هاد 100؟ لأن شناهي لا ميزور دونغل؟ هي القياس ديال الزوايا. شحال كيكون في الدائرة؟ شحال تيكون في الدائرة؟ تكون فيها 360 درجة صافي. دونك هادشي غادي تشوفو في الاجتماعيات. غادي نمشي غير بشوية باش يبان لكم مزيان. بالنسبة لهاد الدياغرام سيركولير غادي تشوفو في ليستواغ جيو، تشوفو في سميتو في لا جيوغرافي. في الجغرافيا فاش كاين هاد الدياغرام سيركولير درتوه. دونك راه كاين جوج انواع. دونك كاين جوج انواع، كاين سيركولير يعني دائري وكاين نصف دائري. دونك الا كاين دائري تنديرو 360 هنايا، بمعنى وقت ما نجمعوا هاد لي زونغل خصنا نلقاو فيه 360. الا قال لك في نصف دائره تدير هنا 180 درجه. الو غاد 100 كتقابل لنا 360 صافي. هنا تنستعملوا التناسبيه لا بروبورسيوناليتي. عندك هنا 100 كتمثل 360. دونك خصنا نلقاو هذا. دونك اش غادي نديرو؟ هذا الربع المتناسب هيا تنديرو 46.87 ضارب 360 مقسوم على 100. دونك هنا ترجعو للسطر تنديرو هنا 46 فيرغول هنايا 87. غادي نشوفو شحال غتمثل لينا. داكوغ. هذا نوريكم الطريقة باش فين جبنا ديك 3.6. دونك هذا اون فا شيرشي هاد اكس هذا شحال تيساوي. دونك هاد اكس شحال تيساوي؟ نستعملو العلاقة الثلاثية ناقل دي 3. دونك هاد اكس ايكالا 46.87 ضارب 360 مقسوم على 100 تنستعملو. غادي نوريكم فين جبنا 3.6. انا نوريكم فين جبنا 3.6. دونك هاد اكس ايكال فين جبنا ديك 3.6 ايكال هنا 46 87. ها بلاتي فوا هيا فوا بشويه باش هما الاخرين. هاد فوا هنايا فوا 3 هنا. دونك 360 divisé par divisé par 100 صحيح. اشنو هي 46.87؟ شنو هي هادي؟ شنو هي 46.87؟ هي هادي، هي البورسونتاج. ها هو غادي نشوفو فين جبنا 3.6. الا خدينا 360 قسمناها على 100 شحال؟ 360 divisé par 100 هي 46.87. 360 divisé par 100 c'est égal à 3 fois. très bien. Donc هنايا 3.6. إذا هنا فين جبنا 3.6. دونك تنديرو البورسونتاج فوا 3.6. هذا يشرح لكم كيفاش غتسولوا علاش ضربنا في 3.6 نضربو في شي حاجة أخرى. إلا كاين هذاك نصف دائري، إلا كاين نصف دائري ديمي سيركولير
تنضربو هنايا في 1,8. إلا كاين ديمي سيركولير اون فا تنضربو في 1,8. صحيح. إلا كاين نصف دائري كنضربو في 1,8. داكوغ؟ واضح؟ سي كلير؟ Oui, monsieur. Oui. Très bien. Très bien. دونك غادي نحاولو نعمرو هاد الجدول. دونك هادي غنضربو 6.87 ضارب 3.6 هي شحال؟ هي 100 168. نيشان 363. فيرغول 64 هكا. ها بيان. هاد الأخرى 21.88 ضرب 3.6 75. كوم سا. هنايا 112,5. شحال؟ 112,5. 112,5. دونك غادي نجمعوهم ثاني. غنجمعو هنايا 168.75 78.75 112,5. غادي نشوف واش غادي نلقاو 360 ولا لا. يلاه جمعوا داكشي شوف تلقاوه. دونك هنا 66 فيرغول بلس 70 شد هما هادو كيساوي 360 مجموع. تري بيان. مزيان. دونك انا الا ما لقيتيش 360 اللي لقيتي مثلا خاصنا شويه كتمشي تزيد في شي واحد هنايا كتشوف شحال خاصو غالبا تلقى 359 كيك شوز او بيان كتلقى 360.0 شي حاجه زايده شويه كتمشي تنقص في واحد هنايا. صافي. دونك اون فا فوار دابا كيفاش غادي نرسمو هادو كيفاش نمثلوهم. دونك غادي نرسمو الدائره هي الاولى ونحددو لها المركز ديالها والشعاع ديالها. داكوغ. خايبان. دونك غادي نمشي لهداك الاخر لهذا نمشي دونك لهذا الطون غادي ننزل هذا نديرو هنايا نديرو ميديان دائري. نديرو بيان دايره تقريبا. دونك نديرو هنا نوفو. ولكن أستاذ قبل خاصنا نمثلو كولور ديال الشهب هذاك النسبة المئوية ديالهم. اش غنمثلو؟ كنمثلوه بالنسبة المئوية. لا هي هذيك النسبة المئوية. كيفاش النسبة المئوية؟ زعما ولا واحد يكون عنده النسبة المئوية ديال نجمعوهم هادوك النسب المئوية غادي يعطونا 100%. وراهم هادو. ها هو هذا راه 46.87 وهذا 21.88 وهذا 31.25. غير ولكن ما يمكنش تبدل على كاين شي دائرة فيها 100. انا تنمثلو دابا تنمثلو الزوايا هما الاولين. هاد 168.75 راه الزاوية هذيك النسبة المئوية هي 46.87. صافي. هاد لونغل 168.75 راه هي 46.87%. وهاد لونغل 78.75 هي النسبة المئوية 21.88. هي 21.88%. صافي. هنايا بغيتي ديروهم هنايا كديروها ما بغيتيش راه تديرهم فليكسيل اللي كيخدم فليكسيل مزيان راه هذا كديرو فليكسيل كيعطيك مباشرة. دونك هنايا غنفا دونك غادي نمشيو ندير واحد السيركل. دونك غادي نديرو السيركل هنايا. دونك نديرو هنايا السيركل باغ اكزومبل نديرو هنايا 4
كتخلو غايون ديالها باش تكون كبيرة شوية. دونك هاد السيري هنا باردون هنا دونك هاد السي الدائرة غادي نخرجها لبرا ولا كاع ما تسميها صافي. دونك غادي نفيكسيها باش ما تبقاش تحرك. دونك انا ندير بروبريتي غادي ندير اوبجي فيكس تري بيان. دونك هنايا اوبجي فيكس ومن بعد غنديرو ان غايون، عندي واحد غايون فوالا لو غايون شنو دير كيما بغيتي. هاد لو غايون راه كيتحرك صحيح. ابخي غادي نمثلو هاديك الزاوية الأولى. دونك شنو هي الزاوية الأولى؟ 168.75 168.75. دونك غادي نمشي هنايا لونغل غنديرو هادي غنكليكو على بي وعلى ا شحال قلنا 168 168.87 168.87 باردون لي فيرغول. هنايا نديرو هنايا 100 اونتي دونغ. دونك هنايا اوكي. دونك هذا متعرفش هاد الفصيلة جو كخوا ندير هنايا تمام. دونك هنايا ها هي لونغل فوالا لونغل. دونك غادي نرسم هذا صافي. دونك هاد الزاوية الأولى هي اللي كتمثل le cheveu noir. لي شوفو نوار. دونك هذا غادي باردون دونك هنايا غادي نحول هادو. دونك هاد الزاوية ها هي. بغيتي تخليها الزاوية خليها، بغيت تغيرها غيرها. دونك غادي نديرو هكا بروبريتي. دونك هنايا نوم اي فالور ليجوند غندير ليجوند هنايا. هاد ليجوند هنايا شنو هي ليجوند؟ شوفو نوار. يا اما نديرو هنايا شوفو نوار ولا ندير داك البورسونتاج شوفو نوار شوفو مش هكا. cheveux noirs و بيان نديرو هنايا بورسونتاج ديالها شحال هي، شحال النسبة المئوية ديالها، شحال النسبة المئوية هي 46.87 46.87 داكور. هنايا جندر auxiliaire afficher l'étiquette afficher l'objet. دونك نخليو l'objet سي با ماركي لونغ droit très bien. دونك هكا وصلنا 87% نديرو 100% صحيح. هنايا بلا ما نسميو هاد الالفا بلا ما نسميوها définition angle je sais pas par exemple هنايا خصك ضروري تسميوها. هنايا نسميوها سموها مثلا ميم الفا ولا اللي يعجبك ماشي مشكل. ولا واحد سميوها باغ فوالا داكور. دونك هادو ابخي غادي تلون هادو ممكن تلونهم صحيح.
غدير نتا شي لون هنايا وشي حاجة وتلون هادي ولا تشوف كيفاش غدير ليها صحيح ما بغيتيش راه المهم راه باين هذا غادي نمشيو نمثلو الثانية دوزيام اونغل شحال فيها 78.75 غادي نمشيو لونغل فوالا لونغل 370 غادي نبداو هنايا غادي نبداو من هنا ولا من هنا اللي يعجبك غادي نبداو من هنايا دونك هنايا بي فوالا شحال 78 ياك 78,75. 78,60 75 هكا 78 ولا 87 دونك 78.75 78.75 très bien وغادي نرسمو هذاك الضغط باردون فوالا داكوغ هنا غادي نبدل لي هذا صافي غنبدل لي هاد الكولور هذا باردون دونك هاديك غنبدل ليها الكولور غندير ليها بايزون دونك غنبدل ليها هاد الكولور باش تبان لكم مزيان هاهي دونك هاد التيكيت غنجيبوها لهنا وغنعاود نغيرو ندير ليها بحال هكا داكوغ دونك انا ندير بروبريتي دونك نهبطها لي جون نجي الشيفو très bien donc on a cheveux rouge cheveux rouge هنايا نافيشيو هنايا ليجوند blonde oui blonde très bien cheveux blonde d'accord très bien غادي ندوزو هادي Oui, pardon, monsieur. هنايا مبغاش نشوف هذا مبغاش يتحرك لهيه شوف بلوند غادي خصنا نديرو فيه هذاك سميتها هاكا سي با كراف هذا الشوفو بلوند واخا نبغي ننزل ليه راه باين هذيك الشوفو بلوند دونك هاد اللي بقات اش كتسمى يا اما نعاودو نرسموها ويا نخليوها هكا بلا كاع ما نعاودو نعبرو صافي بغيتي تعبر راه تري بيان دونك غنديرو هنايا اونغل الا بغيتي تزيد الا بغيتي تيقن دونك غدير هكا شحال في هذيك الاخرى 112 100 يس دونك الا شفتوها هي تقادت النيشان جات مع هذا النيشان صافي هي جات مع هذا النيشان صافي يعني ما كاينش الا بغيت ترسم هذيك الاسمده تلقاها مقاده مع هذه داكوغ دونك غادي نبدل ليها هاد لا كولور هذا نبدل لي جون دونك هنايا باردون دونك سميتها يكريك غادي نسميوها هنايا لي جون النوم نسميوها برايفت نوم ديال لي جون alors les gens donnaient cheveux noirs cheveux rouges très bien rouge cheveux rouges très bien cheveux rouges
Très bien, cheveux rouges. Donc alors خصنا نديرو بشي لون آخر. Très bien. دونك غادي نديرو بشي لون آخر، نديرو هنا بالزرق باغ اكزومبل ولا. فوالا، ومن بعد غادي تحاول ترسمهم بسميتو. دونك هذا راه باينين، واضح هادشي ياك. من بعد ترسم، يا اما تلونهم انت بشي لون ولا دير. الا كانوا كثار غتيكونوا الزوايا كثار. الا كانوا مثلا هذوك لي موداليتي كثار، مثلا 5 ولا 6، غتيكون كل واحد. بالنسبه ليكسيل، الا طلعت لنا الفرصه غادي ندير واحد ليكزومبل في ليكسيل، داكور. كاع غير ليكسيل دابا ما تعطيكش دير نتا هاد لي زيطاب كيفاش ترسمهم، تيعطيك مباشره، كتعطي نتا لي فالور، كيعطيك دياغرام ديريكتومون، داكور. دونك غادي نحاولو هنا نهزو هاد دونك اكسبورتي ليماج. شي درسكم باقي واحد درس ديال الهندسه من نديرو دروك حتى السيمانه الجايه. ولا عييتو؟ ياك ما عييتو؟ لا لا استاذ لا. لا سمعوني. عييت تقول هادو الاستاذ كلشي شد الناس شد العطله، ما بغاش يخلينا نجبدو العطله. ما كاين هادشي راه غير باش العام الجاي ما تعانيو، فهمتي؟ باش العام الجاي المهم خصنا نكملو هاد المقررات باش العام الجاي ان شاء الله. ما يشد. دونك فوالا هاد لو دياغرام هذا، دونك تجيبو هنايا راه كتصغر ولا في كيف ما بغيتي. حاولوا نتوما هادو تشتغلوا به إلا عرفتو تشتغلوا به. هاد الجيوجيبرا سميتو جيوجيبرا، تيخدمو به الأساتذة، تيخدمو به هنا لا ريبريزونطاسيون غرافيك ولا دياغرام سيركولير دو لا سيري ستاتيستيك، وتجي هنا وتلون هادو. وين راه ممكن تجي تلون دابا هنايا. دونك هنايا غادي نختارو هذا هنا باغ اكزومبل، نلونو بالصفر ولا بالأخضر، المهم باش ما عجبك كتلونو خمسة، تلونو كامل، داكوغ. غتجي لهنايا هذا تلونو بالأحمر، باردون. خمسة تلون المهم، تلونو نتايا، والآخر تلونو بشي لون آخر، باغ اكزومبل هنايا إلا هذا ولا أخضر ولا، داكوغ. صافي المهم أنت تكون ساليتي، هذا غير يعني باختصار شديد. إذا كاين شي كيستيون ولا شي حاجة، سي دي كيستيون. سي كلير دابور، مزيان. وي. دونك غادي نحاول نصيفط لكم هاد لا كوريكسيون، نصيفطها عليكم كوم بي دي اف، نعدل فيها ونصايبها مزيان، نصيفطها لكم الماكسيموم دوما او بيان لوندي، وغادي نعلمكم امتى غنديرو الحصة الأخرى. صحيح؟ داكوغ. اكزيرسيس. نعم؟ بغيتي شي اكزيرسيس اخر. بغيتي ديري ليكزيرسيس راه عطا ياك عندكم مكتوبة. لا كتاب حقا عندي حقا، تنشوف قلب. يعني الكتاب راه فيه كلشي هداك الشيء. صافي. سينو راه كاين في الانترنيت، غير هذاك الاخر راه فيه لي زيكزارسيس، فيه دي صيغ دي زيكزارسيس وتخدمهم. أستاذ باقي لي باش تأخر. باقي واحد الدرس ديال جيومتري، الهرم. باقي الهرم وهذاك المخروط الدوراني. كاين فيه هو تقريبا واحد 2 سيمين ولا سيمانة ونص، نديرو فيه حنا كاع 2 سيمين بلي زيكزارسيس ديالو. غادي نشوف يا اما نصور هذوك الدروس ولا نصيفطهم لكم مصورين شي فيديوهات تفرجوا فيهم، ولا غادي نشوف كيفاش الطريقة. داكوغ. allez merci, on se verra la semaine prochaine, Inch'Allah. Merci.